السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا مع سبع 11 ويا الباب 49 الجزء الثاني. اتصلت علي مرتين ويرفض الاتصال بدون ما أهتم. تركت الجهاز ونزلت جوا وأنا الآن لابسة محرم الصلاة ودا أحس نفسي مختنقة وشي على صدري بس أهون من مسه. وجهي يمشي شوية وأتعب براسي أحس أن هموم الدنيا كلها متجمعة. كلنا نمر بحالات نتعب بيها وهي حالات طبيعية تصير بكل إنسان. ممكن بسبب التراكمات أو بسبب الظروف الروح تتعب وتحتاج راحة، بس إذا هالراحة موجودة والبيت اللي نبيه مشاكل بس كل ما شفنا تحسن. شلون نخلص؟ ما أعرف. أحس جسمي يسخن وشي كاتم على نفسي حتى قوة أتنفس. رفعت راسي وشفت فطومة ركضت صحت لها وهي صيحتي. صرخ الفهد. ما حسن إن أنا أركض على الدرج. فتت على غرفة خالتي. فهد يصرخ أبغوته. خفت أتغرب شي منعني. خفت هواية. اندفعت. فاتت خالتي وهي تقول اسم الله يمه، اسم الله الرحمن. المهدة صايرة على وجهه. رفعت خالتي راسها ضحكتني وهي فاتحة عيونها علي مصدومة. خالة شبيه ريام خنقتي للطفل. فتحت عيوني على وسحها لحظة تخليت أنا أخنقه. بقيت صافنة. معقولة أنا أخنقه؟ لا أنا ما خنقته وهو بكى وأنا ركضت، بس أخاف أنا خنقته وأنا ما أدري. بحيث بدون ما أجاوبها التفت تتحنين بصفي إيدها على حريقها. ضحك بي بخالتي. والله مو أنا بس جيت لعنده. هو كان دا يبكي. ضمتني بحضنها وخالتي سكت الفهد وهو على فد بكي. أضحكه صار أزرق لحد ما أخذتني حنين للمطبخ وتغسل بوجهي وأنا أبكي. أريد أروح أشوفه. حنون والله أنا ركضت عليه. هو كان دا يبكي. ريان بس فهميني انتي شي تحسين؟ والله ماكو شي بس ضيقة ودا حسن جسمي متكسر. والله رمح قال أنا عالجك. هو حيجي. مساء اتصلنا عليك ماكو. ليش هيك خوفتينا؟ والله قلبي صار من أدق الباب وما تردين لحد ما سمعت حركتك. عرفتك براحتك. والله ما بي شي. تفهميني بس تفهميني أنا بس تعبانة. فهمتك أنا يمك اليوم. اي تعالي. صعدنا فوق للغرفة. طفينا الأضوية ونمت على السرير وبديت أتقلب. حنون ها بيبي هشغل الموسيقى. يا ولد دنامي وقت موسيقى كتني النعاس ما أقدر أنام. تعالي أفليك نفس أمي ونام. ما أريد أضحك. هيجي رمح بعد نزوله. هو قال حيجي. هسه يشفت علينا بالغرفة ويلزمك يبوسك وأنا الحديقة المحدقة كاتلني جفافة باو عليكم وأتحسب يا ريت يجي. والله قلبي حن إلو وحضنه. الله يساعدنا نحن المتزوجات العسكري. والله على أبوي لو أموت ما أتزوج عسكري. ماكو أحلى منه. لا تحاولين لو أموت ما أتزوج عسكري. هم أعصاب وهم شغلة خطر. اشبيه لو لا تخبلت. كنت من ورا خواتي أقول ما أتزوج عسكري. تالي تزوجت وأضحك. خواتك شلونها علاقتك بيهم؟ نفس علاقة خالة بخواتها. هالدرجة حصير بالسنتين أو أكثر. أنا ما حاجتهم. بلكت أمي تصير نفسك دناكل وحل من وراهم. تدرين هاي اللبس إذا أشتريها تقول صوريها أو راويها إلهم لا يزعلون. وغير المقارنات رغم أنا أحسن منهم وأجمل منهم بس أتقارن تخليني أموت القهر. أنا ذبحني ولا تقارنيني بأحد. ليش هيك؟ والله ريان ما أدري. هاي صارنا بال5 سنين. أمي فدنا ومرات تخليني أشيط ويا ودي أخنق روحي. تعجبني تصفني أقول إلها يوم تشوفينهم يسوون بيك تقولين معليش وتسكتني. ما أعرف إيش بيها. وساحت بالك مرة معتبر خالتي أم حسن هاي هي تابت وعيونك تتوب وأم حسن ما تتوب. شايفة بيتهم، شايفة خيستهم هي الوسخة والجايفة. حظها قاعد ما حد يحكي وياها. أخت حسن تشيبيرة قدام الكل تغلط على رجلها وتفشر عليه وهو من لصم حرف ما يحكي وهي تهينه وتقول لها صارت الدليلين وغير الذهب والراتب وحتى السيارة والبيت وباسمها وهي لا خلقه ولا أخلاق. أنا شفتهم حسن إلا هيجي قعدت بصدري مثل الشوكة. هاي ولا شيء أزيدك من الشعر بيت. أنا عندي أرقامهن
بس خليتهم أقثهم. هي هاي ما تحب حماتها اللي هي بنت خالتي الثانية، يعني هاي بنت أم حسن ناخذها ناخذ ابن خالتها. فهمتي ايش بيها؟ واحدة ما تحب الثانية، فانا ضايفيهم اثنينهم. وتعالي شوفي واحدة ذب سمها على الثانية. ليش ما هاي نشوة زوجها يبوس ايدها وطالعين بالسيارة ونشوتها بالحالة؟ انتي قومي نشوي بالحالة زوجك شلون يبوس رجلك، ومصبغة رجليها ولابسة نعال ابو الصبع ومخلية رجلها على راسه وكاتبة حتى رجولتك تخضع عند اقدامي. وقمت وصيحت عزموا هالدرجة. يوم عودة والله قمت أرجف بيومها، أنا أتقبل من هيك سوالف. والله لو تشوفين مكتولين هو يسوي السوالف تلعب النفس. وفوق كل هذا هاي سحب أختها أنا وياها نسولف على طول، وهي حبابة أفقرهم. تقولي خواتي يسولف مرقوا، بتقولها ايش تبدين أصور لك؟ شو صويتوا؟ شو تصور؟ لا تقولها عادي دزت الصور وتضحك. صور مال شنو؟ انتي نيتي طشت يولو هي اللي ببالك. لا قولي غيرها يولو صخام صخمني. والله ما أعرف شك وش بيهم وشنو قلة حياة. وزوجها والله العظيم من تشوفين ما تقولين عنده هيك سوالف، ولك لو تخلين نعال بحلقة ياكله وما يحكي. يما لعبة نفسي شايفته مرتب أخلاقه تخبل ويا الناس، وعنده سنتر مواد منزلية وحالته زينة. شفتوا يولو هذا أبو السترة إجا مرة وجاب ثواب أحسه محترم. حظوظ والعباس قبل أسبوع الصبح زعلوا وزعوا، بس طعم الحشو مرت أكلت. بس التمن كان طيب ورجعت وينها وين الطبخ جايفة أم الوصف. حنين أخذت جهازي وقعدت تقلب أفرغ من جيبي. ربح ما يقبل أصور يحفظ الصور باللابتوب يمه. أمان أنا هم ما يقبل له أموتا. النوم مزوهنيني ما يزورني. وحنين نامت النوم ما يزورني وحنين نامت لحد ما أذن. قمت صليت وحنين قامت راحت غرفتها. رحت أريد أنام كان أسمع صوت ركض على الدرج. انفتح باب الغرفة فزيت وبقيت على نومتي مغمضة ما أحسن غير حركة على الشرباية وإيد انمدت. شميت عطره باسني بزندي وهمست نايمة بسيطة. أنا علمك باكر شم رقبتي حلو ويشم بشعري ويهمس أوف يا الله أوف يا راحة. صارت حركة على الشرباية وطقطق على ميز التواليت. قلبت ما أحس غير شي أسود هجم بوجهي. عطت رمح ما حسيت بشي، بس قعدت الصبح أنا بحضن رمح نايمة. التفتت عليه وجهه تراب وشعره تراب وباقي بالفانيلة السوداء بالملابس العسكرية. أضحك إيده خشنة صايرة على بطني. قضبتها وبست رمشو المتربة المتربة فز بسرعة ومختبة حكى بصوت نعسان ها بابا. وتبسم هو يفرك عيونه. صباح الجمال صباح الخير. ضميت نفسي بحضنه ورفعني وبعد الغطاء. وهو ليش من أشوفك أهدأ أنا ناوي علقك بالبنكة وجلدك بالإحسان. بس هاي النظرة تجهالة باوعيلي بيها ألتهي وأصير رمادا قدامك. يعني صدق أنت أجيت؟ لا حبيبتي بعدني بالطيارة محتاجة شي أجيبك. مشتهي ألقى بيك خير. الدليلي تعالي كاهي ما أحس غير جر خدي وعضني قوي. شلع تشبيك شيب خلفوني وتقلي كاهي ما حد غيرك كاهي والياب. العسى طلعني وفاوني بالسيارة يسولف وياي ايش صار بيك وشنو حسيتي. وانا اجاوب لحد ما قال بالعسكري اول ما يعلمون الجنود قوة الصبر والتحمل. وانا ادرجك وانا اريدك تعلمين هن اول شي انا الصبر والتحمل. استاذ رايدك سند لنفسك. انت سندي وسند الحنون وفهد وخالتي انت سندنا. انا ما اريد هيك بويا اريد ان كل وحدة بيكم سند الروحة ما يابه. انت مو نسوان ويقولون المرة لسانها رشاشة. شنو انت الفاهيات خوب انتي لسانك بس يمي ام حسن خوش حاطتك كاتلتك يطبش طوب عمن فاهي. رمح اضحك على الاجل. شو تريد نسوي اقاربك ما ينجرعون وحتى الحكي ما يفيد وياهم. ايش وقت الله يخلصنا من هالساطات ما ادري الموت بس للزين. واضحك والله حسن هذا بس مار العبن. طلعت من الموت 1000 مرة وما صار بيه شي. حقه حبب من يقول لي انت ما يصير بيك شي. اضحك اسم الله عليك حبيبي الله لا يحممني منك ريام. انا ما دايم لكم اللي ضربك
اللي ضربك ببرودة رقعيه ببلوكة وفلشي راسه وراسه الخلافة ونعلي سلفة اللي يأذيك ويمسك عبن الناس صايرة مو مال واحد يستقتلها تقوم تتمادى خليك ذيبة لا ترضين على المغثى ولا تخلين أحد يمد يده عليك حتى أنت. أنا بس ما بال لا تفلشين راسي لين تخرب. علموا حق علي يكرم اسمه. عجل أنت تشفص وتقول يكرم اسمه يا ولو حتى حرام أنت شبيك بيه أنت يا ولو عجل بالله أحب أنك شو أسوي شروقي مطعم غربية فضل استوين وكض ايدي باسها وخلاها على خده وقال والنعم. وقف السيارة ونزل اشترى شامية وحلويات واكباس وصعد. انا خليت راسي على الكشن واضحك بيه. صعد وضحك بيه ابتسم احب نظراتك علي ومحمد خبلني. رمح مشى وقال روحه سولفي اتعالج تتعالجين بسيطة ان شاء الله. هسه هاي طلعتك وجهك وبد وتونستي غيرتي جو. كم يوم واخذك الاربيل للشمال افرج كل مكان أونسك ما أريد. هي الحالة النفسية تحتاج تغيير جو تتغيرين الروتين. خليش مرتاحة واسترخي لا تتعبين نفسك. أنا تدري شنو مشكلتي شنو؟ ما عندي أحد غيرك وما عندي أحد متعلقة بي غيرك. وحنين وأمي وين راحن؟ حنين نقعد سوا ونسولف بس ما أدري ما توالمني رغم أنا متعلقة بيها وأحبها على طول سوا بس ما أدري فاهمك. وأمي مرة كبيرة ما تأخذين راحتك وياها. جاو هاجر ورهف هاجر معاشرتيها كل وحدة ملتهية بعائلتها وأطفالها. صحيح نسولف هواي بس أحس إذا بي شي ليش أروح أحكي لهم؟ دا أشوف كل واحد عنده هم وعنده حياته بيها ومن الهم يكفي ليش أشكي لهم؟ هسه يقولون وشقد مملة وشقد تتشكى. زين يعني تسولفين وياهم يا رمح بس وقت الضحك وابد عليهم هيك بس ما اعرف احد ما حد يفهمني غيرك. يعني اذا احكي شي ما تفهمني خطأ تقعد تفسر لي حتى لو شي تافه تاخذني على قد بساطتي. ابسط شي موضوع يخص الزواج حكيتو هل هو حرام او حلال. هاجر من مذهب ورهب من مذهب. صار نقاش حاد بينهم وانا فتت بالنقاش وصلوا النقطة زعلوا بيها وانا قوة صالحتهم. صرت من ورا هالسوالف انجذب اسأل بهالامور. مرات نوصل مرحلة نكتفي نسكت ولا نحكي حكاية وتالي نعض اصابعنا ندم. زين ليش ما تسأليني؟ خجلت منك لان موضوع حساس استحيت. لا تستحين حبيبتي الخنقة بعدها. لما نرجع للبيت اختنق ما اعرف شبيه شرايك نروح ذاك البيت وتسولفين؟ يا ريت. فعلا نحن بالطريق طبق على مطعم جاب لفات ومقبلات وصعد. أبديش تاكلين وجهك بدأ يذبل. أنا ما أريدش تتأثرين. انطاني لفة حارة وبدينا ناكل ونسولف سوالف تخص شغل وأحد ما وصلنا للبيت نزل فتح الباب فوت السيارة. أول ما فتحت رجعت بي الذكريات وشقد كان يوم حلو مميز بحياتي كلها. قعدنا على نفس القعدة ونحن ناكل ونسولف. اليوم حسيتك صديق مو زوج. خليك مرتاحة واحكي وانتي مسترخية. طبعا مسترخية غير دا اكل كباب عند اللبطون تنسى الهموم يخسى الهم قدام الاكل. رفعت راسي ضحكت حيل حلقي مملي اكل ضحكت وضحكوا ويا ضحكتي ذبيت الحجاب ورفعت شعري بالقراصة هو ياكل يضحك بيه. شوف يا بيبي أفضل سيدي إلك المايك. ضحك وهو علامات الاستغراب ملامحه وحكى وهو مبتسم. الأسئلة اللي تخص الدين أول هيت أنت بنفسك تبحثين عنها وتدورين عنها بالإنترنت وبالكتب المهمة.